الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم صلاة كل شهر وفي سفر عماني على معين محى العطس والسفر صلاة الذي في كل شعر وفي سفر عماني محى العطس والسفر صلاة التي في كل شهر وفي سفر عماني على معين محى العطس والسفر فلاهي بكون عبد ربي خليفه عجيب به لجان مؤمن عن النفر هديت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من له أب بالسفر صلاة وتسليم مع البشير سرمدا على من بيموت مع الأمن والبصر فراري المختار من قبل خير وتفسيرا لدى الجن والبصر رفعت صدوري بعد حمد مخلد باخ الضر الذي وصفه القدر صلاة الذي أدعو عبد الله به على من به خاد صفوة بلا قدر فساد خير الخلق أبدت خسائدي وكوني بها عبد الخديم من لا سهر ركبت ركاها لم يكن قد تسلو بفضل الذي كوني حبيبا له ازدهر صلاة الذي لي قاد كوني خليله
برقت وهو الحجر فنوحات رب العرش قد بجاه الذي باعت به من علو قدر